طيب. وقت عم بتجيب على اساس انت كنتي عم بس حطيهم على يبرق، حطيهم على شيء. هاي ورجيني. هبره. هبره هاي ايه. هبره. هي والله العظيم مشتهي عليها، والله ما شبعت منها بعيد ميلاد ميلو، والله مشتهي عليها. يعني وحده بس مش قد يكون فيها سعرات. يعني هلا بدي اسالكم سؤال حسب يعني خبرتكم، معي شيء منظم غذائي هون؟ يعني اذا اكلت وحده بس من يعني بنحطها بس شوي، عرفت؟ نحطها، حط لها 33 ثانية بس مو أكثر، بس قطعة وحدة يعني بدل شو هي؟ لوزة؟ ايش بقى؟ ايمتى تذكرتها؟ ايش بدها تتذكر؟ تتذكر الله يجبر مصيبتي. حاول سنوت كنت لبسون. شو بدي أسوي؟ هي امور ما بحب اتذكرها انا، مواضيع الحمل وما حمل وهي ما بحب اتذكرها ابدا، تعمل لي قلق، تعمل لي قلق عذابي، بتذكر معاناتي مع ننوش. ايش شو خدرك؟ عملها بتلولو. ليش ما عم تحكي عن حمام؟ سخنتها كثير انا، هي صارت تشك وتغلي، صارت تشك وتغلي. اي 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 خلوها نشطف تمها بعد السمك فيها. عرفتوا يعني؟ ما في شيء حبيبتي، يعني قطعة واحدة ايش بده يكون فيها؟ إيه مشكلتهم هن هاي، لانه العجينة عجينة بقلاوة كثير بيسقوها، طلعوا كثير كثير بيكون عليها سمنة، يعني شايفين ايدي صاروا يلمعوا. فهلا بنشفها هيك بورقة محرمة، ويعني بقنع نفسي، عرفت قصدي؟ يعني باكل. شو حبيبتي قطعة صغيرة ما يصير، بس قطعة واحدة هلا، يعني قطعة واحدة. طلع بعدين لا تاكلوا كله اخي، ضبي لي شوي لانه كيف بيجي وزن. ايه شيلي لي 25 30 وحده مشان وجبتي المفتوحة. جبت منيح، جبت. لا جبت كيلو من هذا، كيلو من كيلو وفي لحم بعجين. شيلي لي شوي بشوي، عرفتي له وجبتي المفتوحة. عم ترجع تطلب الاولاد ياكلوا. لك ما راح ياكلوهم كلهم يا اخي. بعرف ما راح ياكلوهم كلهم. الا مرتاحة ما في طبخ. شو بدك؟ عم بشتغل انا، ما عم بلعب. بعدين 3000 مرة ما بحب افرزن كثير عند الفريزر. عم بعمل تعديل للفريزر، عارف شو في عندي. الامور كلها فاتت ببعضها. يلا فضحينا، بدك تساوي الفريزر نطفي الهاي. ليش يعني عم بساوي فريزر بيتي، يعني عم بساوي فريزر الجيم. فضحينا فضحينا، ما تخلي كلمة لا تحكيها. ما حكيت شيء. شو هاي عليها؟ خليني ما بدي احط عليها كلها، خليني اذوقها مع الصوص اول، اكل لي لقمة. عرفتوا؟ بعدين بندوقها، دوقوا لي لشوف هي من ايدي. ان شاء الله الف صحة، ان شاء الله مطرح ما يسري يمري وبقلب الظالم يهري، سيدي ومولاي. بسم الله الرحمن الرحيم. البارحة ما دعينا عليه، الله لا يوفقه، شمت فينا، شمتوه فينا. فيني اعمله رقائق جبنة على المدرسة كمان بتصير. بدي اكياس فريزر كبيرة. شو الريحة؟ ايه ريحته في ليه؟ لا ريحة الصوص كثير قوية. بلا ما حبيته، ما عجبني. ما عجبك يا روحي؟ كله بلا صوص. طب ما صوص لفتنا؟ ان شاء الله الف صحة. غفلت نص ساعة، خفيت نص ساعة ونزلت، جوعان ما احسن انام. يا عم خسر جوع، خسر جوع. أنا جوزي بينام جوعان مو عيب. ايه هاي عم تقرص بطاطا ما مستوية، عجبت لهم هيك. لا بس هي بجوز كانت على الوجه ما مستوية. حبيبي شكلك ما انتبهت انت انه تم الخصم مو؟ مين خصم؟ طلب طلبي معك. ايه. طلبت.